اهلا بيكم وفيديو جديد. تعالوا نشوف ازاي قدرنا ننفذ فيجوال لمنتج من منتجات ريو من بناء الفكرة للتنفيذ النهائي. معاكم محمد فرج ودي قناة مو ارت. خليني في البداية اشرح لكم الفكرة من التصميم ونفهم البريف بشكل كويس جدا علشان نقدر ننفذ بطريقة بروفيشنال. في البداية انا عندي منتج التونة من شركة ريو، عايز اوظفه في التصميم بشكل يجذب المستهلك ويخليه عايز يشتري اول ما يشوف الفيجوال. كمان عايز اجذب المشاهد بالوان التصميم بتاعتي علشان يشد انتباهه بسرعة، تحت عنوان Let's start a new chapter، يعني تعالوا نبدأ فصل جديد او قصة جديدة. التصميم بتاعي هيكون موجه للمستهلك اللي بيحب ياكل الحاجة فريش وتمتاز بجودة عالية، علشان كده محتاجين نظهر سمكة التونة وهي من البحر إلى المستهلك على طول، وكمان علشان ياخد أكشن ويبدأ إنه يشتري المنتج بتاعي. فاحنا كده محتاجين إننا نظهر الموضوع لكنه في البحر، ومحتاجين طبعا نحط المنتج بتاعنا، ومحتاجين سمكة تونة. فتعالوا نشوف إزاي قدرنا ندور على الاستوكات ونبدأ إن احنا نوظفها في الفيجوال بتاعنا. مرحلة البحث عن الصور، المرحلة دي مهمة جدا، بس قبل ما اخش في مرحلة البحث عن الصور انا قبل كده كنت شارح درس منزله على اليوتيوب وهو فهم البريف ومراحل تنفيذ التصميم، هيظهر عندكم دلوقتي. كنت بشرح فيه ازاي بقدر ان انا افهم البريف وبعد كده ايه البروسيس اللي بمشي عليها او ايه الخطوات اللي بمشي عليها علشان اطلع تصميم ناجح. اول حاجة طبعا انا بفهم بريف، وزي ما فهمت من البريف اني انا محتاج يكون عندي سمكة. طبعا انا بفهم البريف، بعد كده بلخص العناصر اللي موجودة في البريف بتاعي او بطلع كي ووردز تساعدني ان انا اسيرش على ستوك او حتى اعمل بيها سكتش مبدئي. اول حاجة فهمتها من البريف ان انا محتاج طبعا سمكة التونة، ومحتاج يكون عندي المنتج بتاع التونة، ومحتاج يكون موجود بحر. انا بعد كده طبعا ممكن اقدر ان انا ازود في الكي ووردز دي اكتر علشان اقدر اوصل لتفاصيل اعلى. وبعد كده بعمل مرحلة اسمها السكتش المبدئي، ان انا ممكن يعني لو جه في بالي اي تصور مبدئي انفذه على سكتش بسيط خالص، مش شرط حتى يكون هو ده اللي هيتنفذ في المرحلة النهائية. بعد كده بنتقل على مرحلة التغذية البصرية، اني انا اشوف اعمال مشابهة ليها علاقة بتصميمات ليها علاقة بمنتجات التونة. بعد كده بنتقل طبعا على المرحلة بتاعتنا وهي مرحلة البحث عن الصور، ودي الصور اللي انا نتجت عن عملية البحث اللي انا اشتغلت عليها. طبعا انا اهتميت ان انا يكون عندي طبعا بحر يكون شكله كده مريح قوي، ويكون فيه جبل، او حتى لو ما كانش فيه جبل كنت هجيب صورة للجبل. وطبعا علشان شكل السماء يديني معنى، فدورت على صورة يكون فيها شوية سحب كده، وطبعا استخدمت صورة التونة. تمام، وجبت منها 3 انواع وشفت انهي اللي هستخدمه. الحقيقه انا استخدمت 2 من سمكه التونه، وكان في سمكه كده هو مصطادها على جنب علشان اعمل ستوري في الموضوع واحس وادخل الموضوع شويه في حته ليتس ستارت ا نيو شابتر، اللي هو تعالوا نبدا فصل جديد. فدخلت الموضوع شويه في حته المغامره، فجبت صياد ماسك السناره بتاعته في ايده تانية ماسك سمكه التونه واقف على المركب، وهيبقى جنبه علبة التونة، وهيبقى حواليه بقى انفايرومنت ليها علاقة بالبحر، وكمان يبقى فيه زي مرسى كده، هو خلاص اصطاد السمكة وجاي يقف عند المرسى بتاعته. فانا عملت قصة للديزاين بتاعي علشان اطلع حاجة فيها حيوية وما اطلعش حاجة مجرد تكون مصمتة بس، يعني يبقى الموضوع بسيط، او يبقى الموضوع ان انا احط علبة التونة بس في خلفية شكلها جميل. لا، انا عايز الموضوع يبقى ليه ستوري، يبقى ليه بعد اكتر. وكمان لما عين المشاهد او حتى عين المصمم لما تشوف التصميم او المستهلك تمام يحس ان الموضوع فيه قصة ومتعوب عليه. تمام، فطبعا وانت شغال في مرحلة السيرش على الاستوكات او الصور بتاعتك هتحس ان انت محتاج تجيب صور تانية، في حاجات هتحتاجها في حاجات مش هتحتاجها. فطبعا انت بتقعد تجرب لغاية ما توصل لأهم الاستوكات اللي انت هتشتغل بيها في
الفيجوال بتاعك. وطبعا ننتقل بعد كده للمرحلة المهمة اللي هي اختيار الكومبوزيشن بتاعي. ايه الكومبوزيشن اللي انا همشي عليه في التصميم ده؟ ودي مرحلة مهمة قوي، انا سبق وشرحتها قبل كده في درس اسمه التكوين، هيظهر عندكم برضو دلوقتي. وهنا بختار ايه التكوين اللي هكون بيه التصميم بتاعي عشان يبقى متناسق ومتناسب، والكتلة مع الفراغ متساويين، وكل حاجة مظبوطة في التصميم. في التصميم ده انا اخترت الكومبوزيشن بتاعي يكون قاعدة الرول اوف ثيرد، اني انا اقسم الصورة بتاعتي او التصميم بتاعي ل3 اتلات متساوية، ويكون نقطة التقاطع اللي ما بينهم هي نقط التركيز بتاعتي. زي ما هنشوف هنا ان التقاطع اللي على الشمال اول واحد هيلاقي، وتاني واحد تحته هيلاقي ان الهيرو بتاع البوستر اللي هو الصياد اللي ماسك السمكة هو التركيز بتاعنا عليه، عشان عين المشاهد اول ما يخش على التصميم يكون التركيز على المنطقة دي. وفي نفس الجانب برضو على يمينه في التقاطع الاولاني اللي فوق اتحط التايبوجرافي، وتحت منه طبعا اللي هو البرودكت بتاعنا، علشان يبقى فيه توازن في التصميم بتاعنا. طبعا مرحلة الكومبوزيشن دي من اهم المراحل في التصميم، وهي طبعا اللي بتخلي التصميم بتاعك موزون وعين المشاهد مرتاحة وهي بتتفرج عليه. طبعا انا سبق قبل كده وشرحت الكومبوزيشن، وممكن تقدر تشوف الفيديو برضو بتاعه علشان تتعلم اكتر، وهتلاقي انواع كتير قوي من الكومبوزيشنز اللي ممكن تختارها وتشتغل عليها في التصميم بتاعك. طيب بيساعدنا قد ايه الكومبوزيشن ده ان احنا بعد كده نوظف العناصر بتاعنا. زي كده ان انا خلاص يعني حطيت الصياد بتاعي وعلبة التونة والتايبوجرافي والمركب بتاعتي وعليها الاوبجكتس. نخش بعد كده على المرحلة اللي هي التانية، ان انا اوزع بقى العناصر اللي هتبقى قريبة من الكاميرا، زي البرميل اللي عليه السمكة، وزي الخشب بتاع المرسى اللي موجود، والمركب اللي عندي. كمان علشان اوزن التصميم اكتر وعشان اديله حيوية اكتر، حطيت الطيور اللي موجودة فوق دي، واحدة يمين واحدة شمال، ومع الجبل اللي موجود ورا حطيت برضو ايه الجزء بتاع المنارة ده برضو، علشان خاطر يبقى في جمال في التصميم، ويبقى كمان في حتة بالانس، علشان خاطر يبقى الكتلة اللي على اليمين قد الكتلة على الشمال، وحتى الفراغ اللي على اليمين يبقى قد الفراغ اللي على الشمال، وما يبقاش الموضوع عشوائي، لا يبقى متناسق معانا ويبقى كويس جدا. تمام. طيب مرحلة الكومبوزيشن دي مرحلة مهمة قوي، اتمنى ان انتم هسيبكم دلوقتي مع مرحلة التنفيذ، ولو في اي حاجة مش واضحة عايزين تستفسروا عنها اكتبولي كومنت او ابعتولي على التليجرام. ولو لسه ما اشتركتوش في القناة اتمنى ان انتوا تشتركوا في القناة وتعملوا لايك وتفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد.